شويهل، ها؟ كم يظهر وياه عمران بن مريان، ما ادري شو اسمه. شنو رايك بالكمية؟ الكمية خلينا نشوف. اقعد هنا، اقعد. ايه. خلينا نشوف العراق. ايه. العراق اندهر. ايه. باقونا. ايه. باقوا حتى اتفاقنا. ايه. اخويا. ايه. عمي عليها صدام حسين وضاطين ولا دهر هذا شهرونه. اي والله. جابوا المناوش لين يجون. اي صحيح. جانا حزب الله. اي. جتنا حزب الديوكه. اي. انت صاحبهم جيش المهدي؟ اي. اي صاحبهم. انا صاحبكم. اي. اي ما خلى بالشرف. اي اقول لك. لا سكوني. اقول لك. لا سكوني. اي. لا سكوني. ما سكونك، انت غير صاحبهم؟ اي انا صاحبكم. اي شلونك انت زين؟ والله زين انا. يا الله، شنو حكومتك؟ ايش تعطيك من تقاعد؟ تقاعد 166 جنيه استرليني. يكفنك؟ لا والله ما يكفني. ليش ما تنادي الحكومة بالراتب؟ يا اقول له ابو شاليه، اقول له ابو القارية. ايه؟ على شو اسمه هذا ابو الجيش، شو اسمه؟ عاصم عادة. عاصم عادة جانا هذا البحثي. ايه صح. التكفيري هذا كان. صحيح. انا قريت. شنو البحرين ايش بيه؟ البحرين هددت ايران عوده. ايه. ايران راح تصير بها مفارق. صحيح. مفارق يا ولبنان وسوريا. صحيح. مو هسه بعد. هددت ايران عوده بالقتل الشيعة، احنا ما نرضى. ايه. كل احنا شيعة الله. ايه. شيعة موسى بن عقيل والحسين وموسى بن جعفر. إيه. ومحمد الجوادين وجعفر الطيار طار بالجنة. إيه. أبو بكر الصديق. أبو بكر الصديق وعمر بن الصادق. العراق. ها؟ الساقطين. الساقطين ذولا. إيه. الأمويين. إيه. اجونا، منين اجتنا هاي المعاويين؟ اخ الاموي. الله يطيح حظك يا السعودي. الله يطيح حظك يا السعودية. إيه. يريدون ياخذون المكة وياخذون بس راسي. اخ. والله. اي شنو شعورك بعد بالحكومة؟ يعني الكمية تكفيك ام لا ستار؟ لا والله تكفيني. ايه. ايه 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 ايه. خلنا نحفظ على البعث، هاي اخر الوداعي. ايه. هاي المن؟ هاي البعث. عيدها؟ البعث الساقط. عيدها عيدها. اي ستار شنو يعني كفنك 166؟ لا ما كفني. كان ليش الحكومة ليش ما تعطيك راتب عادل؟ ما يمشون عدل، خبيثين. إيه؟ لما نمشي لهم وعند قنبلة حمراء. إيه؟ وفجروا كلهم. الله اكبر. ايه؟ ايه. بالخضراء هم. بالخضراء هم ينجمعون. ويبوقون ويسلبون. إيه؟ سلبوا سكنه وسلبوا محمد الجوادين وآية الله الكبرى. إيه. إيه. ابو سيد مقتدى. البعثيه. البعثيه البعثيه البعثيه. روح قل.